الوداديه ما ديرلكش قتله، واذا دارت لك بالك دير لك زوج ولا ثلاثه، ليس 600. دخلت direct للمكتب ديالي، غلقت على روحي الباب وبديت نبحث نحوس وشنو هاد الحكايه هذه. والسبت هليكوبتر، طائرات هليكوبتر، مروحيات داخله عليهم مساكن وسط التجمعات. هما مساكن كي يشوفوا هليكوبتر كاع يجوا كاع باش يدوا، باش تصح لهم المواد، لانه لو كان طيح المواد في كاش مكان يروحوا يجروا، اللي داها داها. هما كاع يستناو تحت الهليكوبتر هذاك مساكن باش المواد يطيحوا قدامهم، غير ما مش بعاد. هما يخلوهم حتى يتجمعوا كاع ويطلقوا لهم الكراطن تاع الطون، تاع كيلو، تاع رطل، و cornets de bœuf، هذوك البايط، هذوك cornets de bœuf، stock de guerre تاع القيره اللي ياكلوهم في القيره، يطلقوا لهم الهليكوبتر. تخيل كرتونه تاع الطون ترميها انت في وسط الشعب، قتلوهم كاع بالبايط تاع.